يا دراك نفرحوا بنتي. بواش تفرحوا؟ نفرحوا بيك. وين علاه تفرحوا بيا؟ ايه يا بنتي نفرحوا بيك ان شاء الله. بصح انني فرحانة في حياتي، تجوا تفرحوا معايا؟ ماشي هكذاك، نفرحوا بيك وناكلوا الطعام ونزغرتو. ديروا الطعام بالجمعة وتهناو على حتى تاكلوا الطعام على ظهري. لا لا، الطعام تاع الجمعة والطعام تاع الفرحة تاعك ماشي كيف كيف. لا ما راه spécial ما والو، الطعام تاعي فيه الدود. لازم تزوجي يا بنتي، صاي روحي فوتي زوجي بناتك، فرحي بهم، بعد فرحي ببنات الناس. لا لا لا، بناتي مازالوا يقراو ورانا كاع نقراو. حبسي القراية وزوجي normal. كي تحبسي القراية بناتك وتزوجيهم روحي شيخي على بنات الناس. هو هذه لسانها طويلة يا درا لمن خرجت؟ لساني طويل جبته منك، وما منين ورثته؟ باينة خرجت اليما هنا على راني سقسي.